ورحمة الله وبركاته. يا راسي يلي لو يميل الوقت جعلك ما تميل، قدام عينك شارة ما كل رامي صابها. حضورنا الفضيل دامنا الفضيلة للفضيل، الله يجنبنا الخطأ ويدلنا صوابها. الرجل لا منه هرج يحسب كثيرة والقليل، صدورنا صندوق والهرجة توضح ما بها. والملتقى اللي ما يقوم الا على صمله، وحيل اللي حضر من لابتي ينوب عن غيابه. ومن بعد ذكر الله تعالى جل سبحانه الجليل، في خاطري كلمة شكر يسعدني أن أبدابها. لهانة الدعوة والأهانة الأصيلة ابن الأصيلة، لا تمهلت للمكاسب ما تعقله أرتابها. والليلة الليلة في وجهي ما يشابه كل ليل، حضرت لعيون القبيلة وافتخر بنسابها. يا لابتي والشعر هاجس ما هو برافع ذليل، لكن يترجم فكرتي ويهدي من أعصابها. حسبي على الأفكار تحداني على الوزن الثقيل، وأنا تحايلها وحدحدها تجاه كتابها. قصيدة لا قلتها تشبه طعم السلسبيل، انحولت والله محول ورقت برقابها. أنا لها الوادي وشعري غيم والأفكار سيل، والوادي اللي أهلت الغيمة فهو ولابها. سخرتها تسخير وانطالت فأنا صبري جميل، وحميتها مثل اللحى اللي تحتمي بشنابها. سخرتها تسخير وانطالت فأنا صبري جميل، وحميتها مثل اللحى اللي تحتمي بشنابها. هذه القصيدة والبيوت ما اعتبرتوها دليل، عقب لي الفنجال كاني ما لويت ارقابها. يا المركز الاول ما يرضيني سوى الاول بديل، هاتوا فناجيل الشعر وانا بدر شرابها. والله لو اردها على جم الرهي ما هو قليل، قصيدة لو ما شعرها يبي احكابها. هذه القصيدة ما عليكم زود، هذه القصيدة والبيوت ما اعتبرتوها دليل، عقب لي الفنجال كاني ما لويت ارقابها. والله لو المركز الاول ما يرضيني سوى الاول بديل، هاتوا فناجيل الشعر وانا بدر شرابها. والله لو اردها على جم الرهي ما هو قليل، قصيدة لو مات شاعرها يبا يحكابها. قصيدتي في مدح عبد الله على الفعل الجزيل، وان كانها ما تفخر بعباد ويش ابغابها. يفخر بها كل عبد لي وتنتقل مع كل جيل، لا قدموها في غيابي يفتخر من جابها. في حفل عبد الله عسى من هو دعا عمره طويل، حضرت ودروب الشعر في ذمتي مهابها. عن ربعي يلي في المواقف فعلها يشفي الغليل، سيوفنا لافعالنا ويدينا منصابها. حنا ذرى المضهود لا جانا من ظروفه دخيل، ما تصله يد العدو ولا يصل مشهابها. لا جات وحده من اثنين يصير قاتل او قتيل، الاول اهلنا والاخر نموت ما نرضى بها. من دون عزوتنا مصام خروس والسيف الصقيل والدم الاحمر واشهب البارود يا طلابها. نهار شيطان الزرع يرقص على صوت الصهيل، خيولنا تقلط مدام الخيل من ركابها. حنا عليها ننقذ العميل من جور العميل، الاد عباد تناخى وعاد ما قفابها. والساعة اللي يقمص الرجال من صوت العويل، الأرملة تبكي حليلا مهتنا بخضابها. تاريخ يكتم من شبات السيف يلكف البخيل، أحرار والأحرار شرهتها على مخلابها. سيوفنا لا جردت ما ترجع بلي حصيل، والسيوف الأعداء قدمنا ترجع بوسط جرابها. سيوفنا لا جردت ما ترجع بلي حصيل، وسيوف الأعداء قدمنا ترجع بوسط جرابها. تاريخنا لو زيف التاريخ ما مثله مثيل، تشهد سهول الأرض ويض جبالها وهضابها. سم العدا ثاني حدا، حنا حدينا كل خيل، والله ما يؤخذ ملكنا ما دام حنا اصحابها. واليا تقابلنا وتعوذ كل قبيل من قبيل، نارد على حياض المنايا ما نحسب حسابها. من دون موقفنا نقف والله ما دورنا وكيل، والخيل من خيالها والنار من شبابها. هذه الحقيقة والحقيقة قدرها قدر جليل، والله يبيض وجه ناقلها قبل كتابها. من غير نقص في القبايل زند في خشم الفتيل، السالفة من فم صادقها ما هو كذابها. واليوم كل لو يدور له تحت شجرة مقيل، يا من على نفسه من اللي الزمن وارهابها. في راي ابو متعب واخو نوره هذا الوقت النبيل، جمع اشتات المسلمين اهل الديار واغرابها، ظل على الشعب السعودي يشبه الظل المخيل، حكم شريعتنا وهندبنا على هندابها، اخذ الولا منا يا ابو متعب ما هو قول وقيل، اخذ الولا منا يا ابو متعب ما هو قول وقيل، حنا جنود المملكة ودروعها وحرابها، قصيدتي قدمتها وانا على قولي كفيل، دي كلمتي وانا علي شرحها وإعرابها، وكانها مدامها بالشعر لو هو طال انا صبري طويل، هاتوا فناجيل الشعر وانا بدر شرابها. سلامتكم.